على 21 سنة بتقلع جملة كلنا بتقلع معنا يلي هي التالية. لقيري شو بده يصير؟ انت على 20 سنة بتكون بعدك مخرج، بدك تغير العالم، بدك تغير الدنيا، على 21 سنة بتتاكد انه الدولة نكتك ما فيك تعمل شيء. لا قيري شو بده يصير؟ سيب هذا الصوت، لا قيري شو بصير على كل شيء، يلا لا قيري يلا. هتا نشفت على الدورة، لا قيري شو بصير؟ يلا هتا نام مع وحده بس بلا condom، لا قيري شو بده يصير؟ هتا ناخذ استرازينيكا، لا قيري شو بصير؟ هتا نحط نيترات امونيوم بالبور، لا قيري شو بده يصير؟ يلا خلص شو. مش هيك بخلونا ننتخب على ال 21، قالوا لا قيري شو بصير؟ باخذ هال 100 دولار بحط له ورقة بال شو اسمه، باخذ 100 دولار على الكازينو، لا قيري شو بصير؟